السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبنا لكم العقاب تبع تحدي العلكة الحامضة. نحن بس نقطع الفيديو لأنه في حدا دقلنا، فهلا نحن لكم العقاب. ولا حدا منا استسلم، فرح نعمل العقاب على نحن الاثنين. العقاب هو إنه نمشي نطلع على هاي 10 مرات كل واحد منا. يلا. هو أول 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهلا صغير 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هلا نرجع. بتمنى انه الفيديو نال على اعجابكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك والسبسكرايب. مع السلامة.